الحمد لله على سلامتك يا ام دمعيه. الله يسلمك يا دكتور. العمليه كانت صعبه، صعبه جدا، لكن الحمد لله نجحت. هي كم يوم كده وترجعي تعيشي زي ما انت عايزه، واحسن من الاول كمان. صباح الخير. صباح الخير يا سيف. طمني يا دكتور، ايه الاخبار؟ انا لسه بقول لها احسن من الاول كمان. اسيبك انا وهي تطمنك بقى. طب حلو، الحمد لله. الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. بيتهيألي دلوقتي خلاص مبقاش فيه أي تعب، مش كده؟ الحمد لله. الحمد لله. أنا بجد مش عارفة أقول لك إيه يا سيدي. لا لا لا، أنت ما تقوليش أي حاجة. أنا اللي مش عارفة أقول لك إيه. أيوة، أنت خليتيني أشوف حاجات جوايا ما كنتش أعرف إنها موجودة أصلاً. كنت فاكر ان الحب خلص جوايا خلاص بعد وفاة اختي الله يرحمها، ما كنتش متخيل ان يجي حد يشاركها في الحب ده.